السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جمعه مباركة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد في قناة ام عماد الدين. كنتمنى تفرجوا الفيديو حتى الاخر. اليوم نشارك معكم واحد الاكلة زوينة وكتجي سهلة. نتوما عارفين الجمعة كنديروا كسكسو، واليوم قلت غنغير، غندير الروز. حتى هذا الروز كيجي زوين بالخضره. انا غندير مع اللحم، دائما كنديرو بالدجاج، اليوم غنديرو باللحم. واحد اللحيمات صغيورين وقطعتهم طوال بالشكل ديال الدجاج ملي كنديرو الصدر ديال الدجاج. واللي اول مرة كتشوف القناة ما تنساش دير الجرس ودير ال like، تفرجي ديري ال like باش الفيديو يزيد يطلع، يبقى يطلع في اليوتيوب. عندي هنا جوج كيسان ديال الروز، الروز الصفر. عندي هنا خيزو على حسب اللي بغيتو ديروا بزاف ولا شوية. انا ندير 3 خيزوات، غندير فلفله وحده، بصله، عندي هنا الجلبانه، الخضرة على حسب اللي بغيتو ديروا في الخضرة. بغيتو تزيدوا حتى القرعة الخضراء كتجي حتى هي زوينة. انا غندير وحده مع اللحم من نرد اللحم يطيب. اول حاجة نبدا بها هي الروز، غنغسلو بعدا ونخليه واحد 2 دقائق في الماء. المهم نشارك معكم كلشي. صافي كندير هاد 2 كيسان ديال الروز وخصنا نغسلوه مزيان تيولي الماء صافي ما كيبقاش فيه ديك النشا. المهم انا نغسلو واحد شوية هنا، نولي نديه للافابو ونغسلو من الروبيني باش كيسهل. المهم نخليه واحد 2 دقائق في الماء عاد نمشي نغسلو. صافي نخليه هنا في الماء ونحك هاد الخيزو ونقطع البصله، نساليها البصله وخيزو الفلفله. صافي غنغسل هاد الروز. صافي البصله غنقطعها بهاد القطاعه، كتقطع مزيان، كتجي البصله كتجي مقطعه مقاده. ما عارفين دائما كنقولها لكم البصله كتبقى لي بزاف، انا لا قطعتها بيدي وكنفضل نقطعها بهادي كنسهل عليا وكلشي. نقطع البصله ونسالي، نولي نقطع الفلفله. الفلفله نقطعها بهاد القطاعه من غير خيزو ولا غنحكو بالحكاكه الغليظة. صافي هانتوما دغيا كيتقطع. دابا نقطع هاد الفلفله. صافي الفلفله قطعتها، غنحك 2 خيزوات وحده نخليها نديرها مع اللحم. خيزو والفلفله غنديروها مع الروز، والبصله وخيزو وحده نديروها مع اللحم. صافي كنجيب هاد الحكاكه هادي كنحط هادي. احسن نحكو بهاد الغليظة باش ما كتجيش كتحكو في الرقيقة كيطلق الماء بزاف وكيجي رقيق بزاف ما كيبقاش يبان في الروز. المهم نحك هاد الخيزو ونكمل معكم. صافي دابا غنغسل الروز، هو فزك واحد شوية وتنفخ، غنمشي نغسلو مزيان. صافي كنرد الماء يطيب. درت هنا 4 الكيسان، ولكن ماشي ضروري زعما تعبروا الماء، باش غنرد الروز يطيب واحد نص طيبة غنحيدو باش نفورو. غنخليه يطيب واحد شوية. كندير واحد شوية ديال الزيت، ندير شوية ديال الملحة، الملحة باقي غنزيد الملحة. كندير اللحم كما ندير له الملحة والخضره غنزيد ندير واحد شوية. المهم نرد هذا الروز يطيب واحد شوية، واحد 10 دقائق ولا ما كملاش 10 دقائق كنحسو به بدا كيطيب كنحيدو، كنحركو واحد شوية، نقص البوطه. ما عارفين الروز ملي كتقيسو كتحسو به راه بدا كيطيب. صافي ديك الساعة نحيدو البوطه. دابا غنرد اللحم يطيب. صافي ندير هنا كوكوط ولا شي جميلة. ندير الزيت. صافي ندير الورقة ديال سيدنا موسى. صافي ندير هاد البصله اللي قطعتها رقيقه. صافي ملي كنخلي شوية اللحم والبصله كيتشحروا كندير العطريه، ندير شوية ديال البزار وشوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال التحميره وهاد الضمة ديال الخرقوم، وشوية ديال العطريه ديال اللحم صافي والملحه. ندير شوية ديال القزبر. كنحط واحد المطيشه صغيرة. صافي درت هنا جوج خيزوات، زدت وحده، كنت درت غير وحده بانت ليا غير شوية، زدت وحده اخرى. دابا نخليه حتى يبدا يطيب اللحم عاد ندير هاد الخيزو. دابا ندير واحد شوية ديال الماء، ما بغيتش يكون فيه المرقه بزاف، ندير شي كاس تنشوف الا باقي الا تشرب ما طابش نزيد واحد شوية، لا طاب هو هذا. دابا الروز هو طاب. صافي كنجيب الكسكاس غنصفي هاد الروز، ما بقاش فيه بزاف ولكن ضروري خصنا نصفيوه، ما كنخليوش يطيب بزاف. هانتوما كتبركوا عليه كتحسوا به كيتقسم، صافي كتحيدوه من الماء. صافي ندير الخضرة دابا وغندير الملحة، غندير شي حاجة من الملحة. صافي نحيد هاد الماء نكبوه. صافي كنجيب خيزو وهاد الفلفله. هاد الجلبانه شوية غندير مع اللحم وشوية في الروز. صافي نخلط كلشي ورديت الماء باش يطيب. صافي نرش شوية ديال الملحة. صافي نغطي عليه ونردو يتفور. صافي دابا غندير الكاس ديال الماء. وغندير هاد الخيزو. غندير الجلبانه نغطي عليها ونخليها طيب على خاطرها. نقص شوية البوطه. صافي الروز طاب والمرقه حتى هي طايبه، هاي كنخليها ناشفة، كان شوية المرقه بزاف. صافي الروز كيزيد واحد شوية كيطيب. وهاد الريحة ديال الفلفله كتعطي واحد الريحة زوينة. صافي دابا غندير شوية ديال البلول، واحد شوية. صافي غندير من هاد الخضرة، كنجمع غير الجهة اللي فيها شوية ديال البلول. صافي دابا غنخدم هاد الروز مزيان مع هاد المرقه. كنفزك شوية الروز بهاد المرقه باش كيعطي واحد البنه ديال العطريه وديال اللحم، يعني الروز كيولي كامل شارب بهاد العطريه، حتى اللون كيتبدل كيبقاش بيض. كنخلط مزيان.